الوزير الحالي تمام موجه بحل قضيته، موجه بحلها، واحنا قعدنا مع المستشار سالم عبد الهادي وده راجل محترم جدا، واول ما شاف ورقكم قال لكم ايه؟ خدوا عقودكم فوري. ده بقى انا هقولها علني وهقولها علني في الموضوع ده. ده ال 221 فدان الاصلاح الزراعي اللي تحت يده متفق مع المستاجرين على انه يدوهم عقود ملكيه مقابل على الفدان 3000 جنيه. اسمه ايه ده؟ اسمه فكري مدير اداره الملكيه في دمنهور في الاصلاح الزراعي. فكري مدير اداره الملكيه بدمنهور في اداره الاصلاح الزراعي بدمنهور. متفق مع الفلاحين ان انا هطلع لكم عقد فلاحين ناس ثانيه ناس غير دول؟ غير دول. عشان كده هنا قال له ما تستعبطش، دول معاهم مستمرات توزيع ومستمرات بحث، ما تلعبش. قلت له اتفضل ادي الاوراق اهي، ادي بلغ كمان محل السبت ده والكلام ده، وادي عقود الاداره طرحها لهم الاوراق بتاع كل حاجه. قال الكلام ده لو ثبت فعلا هيبقى في كلام تاني. هو هتثبته ازاي؟ ما معايا مسجل التنتهار كلها. لا هتثبت ازاي انه قال انا عاوز 3000؟ هو بقى كلام ما يثبتش، هتكتبه في ورقه؟ لا هقول لك حاجه، في عندي ناس بيقولوا الكلام ده، اتفقوا معايا بالكلام ده ماشي يقول. لا ده هو لك يقول ده هو كذب. لعلمك احنا كنا ناويين ندبسوه بس هو خاف في الاخر، كنا نقول له الدور الرقابه الاداريه ونعملها معاه بس هو اتخوف في الاخر يعني بيلعبها ولعب ما خد من الناس قبل كده 18000 جنيه. شوف انا عاوز اقول لك، وانت جبت الناس دي كلها النهارده عشان مش ناس، ده انا كنت هجيب كده 5 احنا سيبنا هناك في البلد، خفنا من المظاهرات من وراهم يا باشا. احنا نيجي وقعدنا هناك 100 مره انا حذرتك امبارح، قلت لك خلي الاستاذ حمدي يكلمني لان انا مش قادر اصدق ان يعني هيئه الاصلاح الزراعي اللي بتعطل العقود 40 سنه هتطلعها في 3 ايام. صحيح انا بثق في المهندس سعيد فريح، ده راجل محترم جدا. ما جيت الناس دي برضه هزت شويه. انت مطمئن للي حصل النهارده؟ والله عندي فرصه التاني يعني الثلاث الجاي ان شاء الله عشان معالي الوزير هيبلغ بالكلام. الثلاث الجاي ده عندي فرصه التاني الجاي مش مشكله، خلاص الثلاث الجاي.